كلمات الشاعر راشد آل سالمين، أداء عوينان الرحمن. قالوا تعال القهوة تقعد الراس، مهيله والبنا الاشقر دغشها، فنجالها يطرد خوا كل عماس، الخير من اللي بناها من غراشها، حباتها محموسة فوق محماس، من بعد ما تبرد بنجري قرشها، حباتها محموسة فوق محماس، من بعد ما تبرد بنجري قرشها، يسمع صدى نجري من أقفى بها الياس، على حدود أفكاره اللي نتاشها، في مجلس ما فيه موضوع حساس، ما فيه من ينقل علوم عرشها، فيها الرجال أشكال وأنواع وأجناس، ونفوس تروي بالنشامة عطشها، فيها الرجال أشكال وأنواع وأجناس، ونفوس تروي بالنشامة عطشها. قالوا تعال القهوة تقعد الراس، مهيله والبنا الاشقر دغشها، فنجالها يطرد خوا كل عماس، الخير من اللي بناها من غراشها، حباتها محموسة فوق محماس، من بعد ما تبرد بنجري قرشها، حباتها محموسة فوق محماس، من بعد ما تبرد بنجري قرشها، يسمع صدى نجري من أقفى بها الياس، على حدود أفكاره اللي نتاشها، في مجلس ما فيه موضوع حساس، ما فيه من ينقل علوم عرشها، فيها الرجال أشكال وأنواع وأجناس، ونفوس تروي بالنشامة عطشها، فيها الرجال أشكال وأنواع وأجناس، ونفوس تروي بالنشامة عطشها، ونفوس تروي بالنشامة عطشها.